عباد نفهمهم، لازم نهضر معاهم. واعرة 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 يا ودي، واعرة بزاف. ويحبوا يطاقيو وزارة، خطره يطاقيو في الفيفا، يحبوا يطاقيو المؤسسات. شعب يتناك على ال tag و hashtag والارقام. ياي خسرنا مع الكاميرون، خسرنا. بداو يروحوا الفيفا يطاقيو، وقشي حيقول لهم راني رحت للمقر وقرار رسمي. ما تزعفش رفيق، والحفاف هذاك شايب خلاص جاني خبر رسمي. مقودين خوتي. كيفاش نيغوسيو انا مع هاد العباد؟ كيفاش نيغوسيو مع هاد العباد خوتنا؟ تشفاو نهار اللي راحوا la page مليون، نديروا مليون حملة مليون commentaire. اه. بعث لي دايما اللي جابني. دايما اللي جابنا. يحبوا يديروا حملة مليون commentaire، طاقيو، يحبوا يطاقيو. عيات. عبالك كان تروحوا كش واحد عنده معرفة في الشرطة الإلكترونية يقول لك يا صاحبي كنت دقيقة يطاقيونا. يا ودي واحد يكره جاره يطاقينا الشرطة الإلكترونية. شاب مقود خاوتي، شاب مقود، ما هو خالص عليها. تا policier قرا قدام منا، دخلوه تدرب منا ولا policier، عطاو له paie، عطاو له كارطه، وعطاو له شهرية وخدام، خدام سيد خدم. انت policier خويا. وكاع الناس يبيعوا لهم شيره تحت دارهم بمفهوم اخر، هذه بمفهوم اخر باش تشوف تناقضات. يبيعوا لهم شيره تحت ديارهم ويبيعوا لهم كشيات ويبيعوا لهم الاخر. لو كان انت كانسان واعي ولا كش واحد في الحومه كانسان واعي يبلغ، واش يسميوه؟ واش يسميوه؟ هاي انا ما نعرفش، ما نسكنش في الجزائر. واش يسميوه سيسكو اللي زعما يعيط la police بلي كاين واحد او يبيع لنا عند الدار؟ قواد. يسموه قواد، يعني يولي قواد، فاهم؟ يولي انسان قواد. لكن في مفاهيم اخرى عند الدولة يسموه سياسة تبليغ، وفي القران كيف كيف انه انسان عنده الحق كذا. خوتنا ما فهمناش قواد ولا انسان دار حسنه ولا دار سيئه ولا تحسب له حسنه وقواد ولا ما. من التناقضات كبيرة بين الدين وبين القانون وبين الشعب. ما ناش متفاهمين. القانون يقول حاجة ومن بعد تيك الشعب يقول حاجة واحدة اخرى. خوتي ما ناش متفاهمين، ما راناش متفاهمين. لازم نهضروا، لازم نتفاهموا، فهمت؟ لازم يكون كاين نقاش، تسمعني ونسمع لك، تسمعني تفهمني ونفهمك، ناخذ منك فكرة وناخذ. كاين بزاف افكار كانوا عندي وبدلتهم، غلطت فيهم، كنت غلط فيهم، بدلتهم. هادي محمي لانو صديق واخ وحبيب. الجهة الاخرى تاع الضفادع راهي تسيي تركب الحجر ما يركبوش، حاب يسيف في ال plan، حاب يحط حساك ما باليش كيفاه هذاك. خلاص هذاك قضي الامر التي كنتم فيهم تستفتون. مسكين ضاع شوية، راك تعرف. خلينا خلاص، راك تعرف كيما سيا ما هذا ما كان. وان شاء الله تكونوا في لطفي دبي. خوتي بزاف عندي مشاكل مع الناس بزاف، ها. finalement لطفي راكو كل واحد نهضروا عليه دوكا. خلاص clash المروك، روح اليوتيوب اكتب، عندي ثلاثة اغنيات clash المروك، روح اكتب واسمع وخلاص. لاش نبقاو دوكا نبقى نقود ولا شنو؟ ويختلبها كي نسمع. والله ما سمعت، ما سمعتوش، ما سمعت، ما نهضرش بلا ما نسمع. خطيك منهم. شكرا خاوتي. دوك فهمت علاش واحد الجماعة يا ربا علاش هادوك ابدال والجماعة كل يوم يديروا فيديو ويهضر مع هذا، وهذا يسميه بوحباكه والاخر يسميه علماني والاخر. ما راناش متفاهمين، ما راناش، تحبوا ولا تكرهوا ما راناش متفاهمين خاوتي، تحبوا ولا تكرهوا ما راناش متفاهمين. والسلام عليكم. نتضارب مع طفله ولا نمد الفكرة لطفله في بعض الاحيان، نقول لها بلي يا ودي راكي غالطه ونفهمها. في ال record تلقى جماعة الاخوة وزعما اخوه تستعرب بيك، برافو فيه الخير هذا فوبيا. غدوه نقول لهم باللي العذريه ماشي معيار، الاخوة انه طاغوت والاخرين علمانيين، نستعرب بك. يعني ماشي قابل انك تاخذ فكرة منا صحيحه وتاخذ فكرة منا صحيحه، ما كاش منها. يا تكون هكا يا تكون هكا، ما كاش انك تاخذ منهم في زوج عندهم افكار صحيحه تاخذها منهم. شيت لك لازمك فاهم، لازم يا تروح منا يا تروح منا. هذا هو شو صار. وانا فمي ما يقدرش نشدو parce que من بكري. بعد كي ما يلقاوش كاع راهو كالي صاروخ، راهو ضارب البيضه، راهو كذا منا. الله المستعان، خلاص الله المستعان. انا نقدر نعطيكم شنو ارضاء الناس، نقدر نرضي الناس كاع؟ مستحيل مستحيل. والحل، الحل يا خويا، الحل يا خو، اقسم بالله يا خوتي، الحل يا خو صعب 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 صعب، الحل صعب. ايوب رايح يا خويا، معليش. قل له هناك، قل له الماكلة. جعنا يا صاحبي، انا حنتغم، انا غاني شينت، انا مانيش ناكل كاع. قل لهم ماكش حاجة الا حب زعما، الا غدتو. قل له واش ندير؟ قل له جيب كاش حاجة اللي تتكل وما تكون healthy شوية، ماشي زعما ماشي هايتي، healthy صحية صحية. الاعتزال الاعتزال خاوتي. راهي سخانه في الجزائر، كاين سخانه في الجزائر خاوتي. حمار.